أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القارعة مكية وهي 11 آية. سورہ قاریہ مکی صورت ہے اور اس کی 11 آیات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعة القارعة ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية.
وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية अब आपने इस सूरत को मेरे साथ दोहराना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم